السلام ورحمة الله. عطيني المفتاح تاع l'armoire باك نحل الروبيني داري هذا. من ارموار هذا؟ تاعك لك نحل الروبيني نغسل وجهي. شوف، ما تقلقناش صباح ربي، ما زيدش دير لي انت ثاني هم على روحي. بعدني شوية الله يعيشك، parce que راك كي تقربني نتلي عليك. ما راكش ما هكذا، كيف نعطيك تاع روبيني داري هذا ناي؟ هاك مسكرو باش نغسل وجهي انا. راني عاطي لك داري، وش نزيد نمد لك روبيني داري هذا ثاني؟ هذه دار بلا ماء. والما لا انا قطعته لك ولا؟ ها شكون اللي يقطعوا ماله؟ يقطعوا هما. الحاج مالك ماكش مسلك والله مانيش عارف. الحاج ما تخلينيش نندم اني نط بكري اليوم، مالا الله يسترك نسكروا نغسل باك ونغلقوا ونقلب بالمفتاح. شوف يا عمر، انا ما قطعتلكش الماء، انا ما نقطعش الماء في رمضان، هما قطعوا الماء. عمر والله انا نقلبك المفتاح. يا والله العظيم ما قطعتوش، تغمس فيا هذا، ما نقطعش الماء انا. وش بيك هذا؟ راه تهبلني مع صباح ربي ولا؟ والله العظيم غير هذه وقالت لهم رقدوا. رقدوا ولا نضوا؟ كيف ندير دوكا الحاج؟ والله الله يسترك، والله العظيم والله ما نقول لواحد، على بالي انت في حقك ما مشي يسلك وباطي ما راك وحدك لاصق فيها وانا مني معاك في هذه، بصح انا non، انا اليوم عندي شغل لازم نروح نقضيه، نغسل وجهي، نسكر روبيني داري، نقلب لك المفاتح ونروح هنا. ما حسبتني انا قطعت الماء؟ يا وتلاك تقطع فيها. ما انا بيناتنا. قطعت الماء وتكسرني شوية نقطع لك فمك. كي نقول لك ما قطعتش تقول لي قطعت، تهبل فيها مع صباح ربي ولا؟ ما نهضرش معك خلاص، راح نقطع معك الهضرة طب. امبراطور دوكتا دوكتا هكذا نرقدوا عليك نوضوا عليك دوكتا، هنينا رواحنا ما حبيش تهني روحك، دوك تحوش على العنف دوك ولا كيفاه؟ روح طفل هات جيب لي مية من داركم. روح شيخي في قوره يا اخي الشر من ديك الشر. هذا وين تو؟ المية نقعد نستناها عام ولا طلع قرعه، طلع على الدار يا طلع قرعه يتنفس عليك حنش ان شاء الله. هذه تربيه تاعك انت، خرجتهم لي هكذا. يعطيك الصحة. واش راك دير هنا؟ واش راك دير هنا؟ واش كنت تعيط مع بابا؟ واش صرا؟ باباك قولي لي الامبراطور. امبراطوره؟ قولي لي زعيم تاع هذا الكون هذا oui. زعيم oui، هو اللي راه معيشك ومعيشني. الزعيم. معيشني مازال تزيدي تهضري، هذه معيشة هذه. واش بيك تاني؟ واش بيك؟ هذه تطيشه هذه ماشي معيشة، قطرة الماء عزها علينا تجي تقولي لي راك معيش. معززها عليك، اخدم، خلص الماء، خلص تريسيتي. اوهو زعما انت يا راكي تخدمي وراكي قطعتي جبب تاوعك، واش دراهم بويك شكون اللي ياكلهم يرحم والديك؟ normalement انا نوض الصباح au lieu لي نحل العين البارده يسيح لي ال jus، ومن جهة السخون يسيح الحليب. يا ماما. راه راقد عليهم هكذا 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 يموت ويخليهم. قال لك اللي يعز الماء يموت عمى، بصح معليش. شوف عمر، جاية من السوق رافده الغاز على ظهري انا ووليداتي، جايبه القضيان. شوف دخلنا بركة من السمير ديالك، هيا امشي قدامي. يا وروحي برك الغاز اللي راه فيا انا دوك نطرطق عليكم ونشوطكم وكل روحي ادخل يا عمر ادخل. يا روحي انا مانيش داخل اليوم نقلبها يا والشمس نقطعها عليكم. دوك انا تدخلش. ولا الانسان العاقل هكذا يصرى له يا واليوم نخلطها هذاك بويك الحاج الاخضر نشوطكم ما يوليش الحاج لك حل نرحل انا منه. خلطها. بالعقل خلطها. مالها. دوك نشوفوا مالا شكون يبات في الدار. خلطها خلطها. راح تخوفيني. خلطها خلطها. امشي امشي. يا واليوم تبات برا. امشي امشي. تحوسوا على العنف، تحوسوا على المشاكل. والله العظيم غير نقلبها اليوم. ما خصنيش تاع المشاكل في الدار، ما كاينش الناس داروني عياط، ماشي خدمة هذه والله ما خدمة. يا وحنا اللي سكتنا ونستاهلوا ونستاهلوا كثر. Non ماشي حنا، انت اللي سكتي. كيفاش سكت؟ انا نضل متكابش معاه وانت خليه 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 عايش بها كيما تحب انت. انا كي نقول له خانيسك عندي الخطة نتاعي نشوفوا واش هو ديرني باش نجي نقول لك يا عمر اللي قري انت اللي ترياجي. يوم ما كان لا خطه لا والو، بقى العنف درك ما كان والو، ما كانش الهضرة. انا اليوم والله غير مقلبها، انا اليوم انا ما خلطها. بغيتش ندير المشاكل عليه، على خاطرش كي جيت انا تزوجت مع ولد نتاعو لقيتك انت قبل ندير لك القدر ليك، يعني انت اللي décider واش ديرني. خواف انت خواف. Non. زدت عليا. إبا البارح قلت له زدت قطعني تريسيتي نقطع نحرق لك البنوات. مالا راك معايا. معلومة شوف عمر خويا تبغيني الا كنديرو تضامن، نديرو تضامن باه تدخلني في الحساب نتاعي، انا ندير لك الخطط، خاطر انا كيما نقولوا نديكسيوني بالقريو، فهمتني؟ ما تبعنيش بالصدور نتاعك، لازم ديرني خطه كيما نقولوا ديرني، على ما ديرنيش جمعية تاع ال quartier، إذا دوك درنا في الحومه جمعية يا bien marché، après نديرو على المستوى تاع البلدية، يعني الاحياء كاع يديروا كيما درت انت اللي نقول الخطة اللي نقول لك انا. سعيد السعيد كون نتبعك هكذا نديو القضية تاع الماء تاعنا حنا الامم المتحدة، خلينا يرحم والديك يا دوكا العنف والمشاكل والفوضى والحس. انا اليوم مخلط ال quartier هذا مقلبو ونحفر له بير هنا ونحفر له قبر قدامه يقطع عليا الماء اليوم نتفاهموا عليها. هذه نتاع البير هذه عجبني l'affaire. شوف، اذا تبغي نجيب لك زوج تاع الفاس ديرني حفير نديرو après نطمو الحومه كاع نديرو التضامن وهاد الحاج غدا ياكل الدنيا. راهي كنا صاحبي ياكل الدنيا. بس انتم سكتوا له، هيا يد في يد خلطوها اليوم. ادخل يا عمر، ادخل في ال box، ادخل. يا والله ماني داخل. ادخل ادخل. خلاص الهضره. اسمع، واش بيه؟ اسمع. واش قالت لي دوكا؟ واش قالت لي؟ ادخل ادخل ادخل. شو نقولوا؟ الحوار تسكرت. ايوا تسكرنا. عنده الحقيقه، قال لك سكا سكا. خلاص. شوف عمر. ماشي الشيخ اللي قطع، ماشي الشيخ. انت parce que ال robinet راك تروح راك دوشت هكذا. حنا ثاني ما عندناش الماء، والله ما عندي. عندكم. انت تقول لي والله ما عندي، دركي جيتني حابطني بالقزان سمعت نتاع la douche. اسمعك تندم ها. عمر، راني نقول لك ادخل للدار. روحي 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 روحي. وشو نروح؟ قال لك روحي روحي. شو ما تدخلش روحك parce que اسمع. اليوم شوف، ما تهضرش مع اختي كيما هكذا. انا نهضر مع اخوك، نهضر معكم انتم كمل. عمر هدا وين جا العقول يديرني courage شجاعه. ها. انا ندير l'avocat يا اخي. صاحبي. عنده الحق. حنا اللي هذا رانا مضرورين، انتم ما كومش مضرورين. في الحومه. ما عندنا حين نخلطوها. انا نقول لكم بلا قلب برك، يعني كيما ندير les concentrés تاعي. عمر جات تبغي دير لي فوضى، عندي زوج بنوات في السطح نتبرع لك بهم. خلاص. الله. هبطهم. اقسم بالله غتندموا. روح روح. هيا طبقوا كاع ولاد الحومه. خلصها غالية يا عمر. خلصتها. انت وياه تباتوا برا اليوم يا عمر. واش غادي ندير؟ خلاص عليك، امشي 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 امشي. c'est pas normal يقطع l'électricité. البارحة رماني زوج تاع flan chocolat، ما دارنيش البرد، رماني شوكولا. حاجة والله روحوا عيطوا له الهضرة معاه دوك، بصح بالعقل بالعقل. كون قعدني في الدار télécommande يديرني من الله يروح لي l'électricité. شوف روح يجي يدير الفلاحة. يديرني، يجي يديرني، يشوفني مور المغرب يشوفني سكاتش. هكذا. او دارني. هكذا. لا. يا سفيان، يا سفيان. استعمرناهم. عيطني اللي تبغي، ديرني سكاتش. لا. ديرني. صاي، يجي والله. ديرني coupure، يديرني coupure، يديرني coupure. والله c'est العظيم trop. بات برا. c'est trop. تاع عمر. يا والله العظيم. والله يا وانا من بكري بايت برا. بايت برا. وانا الاستعمار انا مانيش قابل به. d'accord. لا راح يذلونا والله. ومن بعد نشوف. كيما نقول لك متى ولا متى هذيك كيما كيما اولادهم كانها عنده الحق. احرارا. ماشي هكذاك هكا. مانيش حافظها مليح، من العشية نجيبها لكم. يقطعوني الماء دوك نديرو جمعية تاع التيمم ندخلوا عليكم l'attaque. انت. l'attaque. هيا روح، عمر. روح، هيا جيب لي صحابك وانا اللي هنا نستناك يجي خاني. هاي الشيش، دير الشيش. عاود تقول لي تاكل حشيش. امشي. هاي هيا خالي هاي. بلا عقل بلا عقل بلا عقل، خلوا سي عمر يعطيكم الكلمه. اخواني اخواني. ديروا التفاق، ديروا التفاق. احنا ما دام رانا ساكتين يعني رانا راضيين، وإلا عندنا راضيين يعني الحاج تقدر اليوم يقطع الماء، غدوه يقطع l'électricité، غير غدوه يقطع الشمس، وكاش نهار يقطع علينا ثنايا. والماء هذا راه حق عالمي وكتب عليه ابن خلدون وافلاطون وام كلثوم، لا هذا حقنا لازم نديوه. ما نحن رانا نطالبوا بالعداله، يطلقونا الماء لا اشتدى لا بدا لا. وعلى هذه لازم ننظموا رواحنا وننظموا صفوفنا ولازم لنا استراتيجي، ولهذا الشيء راه معاكم ذراعي لي من السعيد. اسمعوا له، حلوا وذنكم، شرعوا عينيكم لك السعيد. هذا الحصينه هو نقول لكم يعطيكم الصحة كي درتوا لنا المستندة. وكما قال اخي يعني في العطش عمر ونسيبي الاول، يعني احنا دوك هذا الخضار يديرني مشاكل. تبغوا واحد يقطع لكم الضوء؟ لا. يعني تكون تشوفني فيلم هكا تاع مرة الاذان يجي يديرني الله يديرني coupure مليحة. لا. يبقى علاه ديرني منكر هذا. تبغي يعني تكون ديرني دوش يقطعني الماء؟ لا. ولا لو كان جينا حنا زعما نقولوا نعيشوا كيما مقرقر في الماء ماشي انا متنا. هيا سعيد قول لهم واش راح نديروا بك. دوك اللي نديروا النظام تاعنا ان نوروا لهم بلي حنا نديروا فوضى منظمة، يعني نديروا المشاكل bien contrôlée. انا عندنا البناوات، عندنا الحجار، نديروا له l'attaque، نديروا له تاع l'essence ماشي دوكا في الليل على خاطر في النهار ما تبانش. alors يليق دوك نروحوا direct عند الخضار. ونطالبوا يعطينا الماء بالعقل بالعقل بالعقل. يعني وباش الانسان يكون صريح، اذا عطانا الماء خلينا نعمر انا الاول. يا سعيد يا سعيد، قسموا بعضنا، لا جاب لي ربي نروحوا هكذا. عندك خطة الحق. ناقصة. إلا الفريق يجي معايا، الفريق يروح معاهم. هام الجهة هذه اكل توي. اما انا منا لهنا تابعوني، جبني تاع نطالبوا بالماء، جيبونا بالعقل يا مغري. رواحوا هيا. وجاني القريو تاعي. انا قلت لك نديرو فوق ضمان الضمان، ما نديرنيش l'attaque. سكتري سكتري. وليتني بنا حجارة. هذوك ديرني الله اكبر مغرب، واش تاكلني؟ ما نزيدش نتبعك. انا اللي ما زدتش نتبعك على خاطر خالي ناس ملاح، انت برك ديرني تنفخني نفخني نفخني وليد يقبضني ياك شتني انا ضربوني من تاخنقوه. واش عمر؟ هكا وليت منفخ قبل جايب لي غاشية، واش فوضى؟ شي خالي دوك نقول لك، انا كي قلت له نديرو يعني نديرو réclamation، يعني كيما نقولوا بنظام، يعني سلوك. هذا النظام. انا كنت داير نظام. الله غير هو. حجار بوادن ها. ديرني فوضى. هو. خلي حق جمالي ما ندير فوضى، قال لي ندير له l'attaque، قال لي ندير له l'attaque راشي. انا ال flot تاعي انا ما جانيش الزعف، وجه الزعف على ال flot تاعي. شوف. ما زيدش ديرني هكا يا عمر. لا الحاج هو سبتي، انا كنت كيما هكذاك الصباح، كنت رايح للبلديه بلا ما نغسل روحي، قال لي هو ارواح نروحو نجيبو نديرو، هو اللي خطط كلش. زعما انتم العاقلين جايبين ال quartier الذر تاعو ولا منهم ساكن صغار، يعني علاه الفوضى كش ما دارت حل. خلي ها. تسمى ديرني كذب. انا هو اللي قال لي خلي يقطعني ما قطعني électricité، قال لي واحد زيد تجيب لي maçon يقطعني دخله. قلت له non c'est pas vrai. الدخلة وما تدخلوش وروحوا شوفوا وين تقعدوا، لا جيتوا عندي درك علاه؟ عندك الحق، خلي يحوسوا. non نحاوزكم في زوج. انا نقول كان الحاج خلاص، انا لقيت المشكل وراه، انا ما نزيدش نوض بكري وخلاص. Oui سما لقيت خلاص. الفكرة. انا ما قطعت لكم électricité، اللي قطعوا لكم électricité والماء ما درتوا لهم والو، جيتوا لي انا العمارة تضربوا لي فيا ولادي. قلت له انا خلي كي عيط نتاع électricité، قال لك panne technique ريباراوه. درك المشكل وين راه هو؟ واش ندمتوا درك ندمتوا؟ دوك انت ديرني تزليت انت قلبك فيه اللي تساع، انا ما ديرني شي يقول له مسامح كريم. مسامح يعني كريم. ودا واش انا كنت صايم، غلبني رمضان ها. انا غلبني رمضان ما نديرش والله. المشاكل. الحاج نديرو الصلح. الصلح ها. اقطع علينا الماء électricité، ما تقطعش علينا الماكلة برك والولاد. شفت كيفاه؟ خلاص انا ما نزيدش. زيدوا تعاودوا هكذا. محال. هيا دخلوا لك سرفت. يا حمود الحاج. خلي رفد كاش. يعني قلت انا كنا ديرني السماح برك، خلي نجي نفطر عندك. اطلع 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 برك متمسح، اطلع عمر اطلع، تكسرت درك ها. جنبي المزوز الحاج. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.